السلام عليكم، مصطفى الزعيمي، مدير مصنع لافارج والسيم تطوان. احنا جد سعداء اليوم باستقبال ديالكم، وهذه كانت اول مره اللي كدار في المعمل في مصنع ديال تطوان. فاحنا جد سعداء بالحضور ديالكم معنا اليوم، اللي من خلاله حاولنا نتقاسموا معكم التاريخ ديالنا، التاريخ ديال المصنع اللي عنده اكثر من حوالي 20 سنه الان. وكما لاحظتوا كانت فرصه باش تشوفوا وتكتشفوا مجموعه من التقنيات الحديثه اللي كيخدم بها المصنع ديالنا. اكتشفتوا ايضا مشيتوا شفتوا المزرعه الريحيه ديالنا اللي كتعتبر حنا كنعتبر اول مصنع في العالم اللي عنده مزرعه ريحيه اللي كيستعملها في انتاج الاسمنت. وكما كتعرفوا فمصنع الاسمنت كيستهلك بواحد الشكل كبير. الحمد لله حنا اليوم هاد المزرعه هادي كتوفر لنا اكثر من ثلثين ديال الاحتياجات ديالنا، والثلث اللي بقى فهو كناخذوه من عبر شركاء محليين اللي كيعطونا حتى هما طاقه خضراء. وبهذا ف 96% 96% ديال الطاقه الكهربائيه اللي كنستعملوا فهي كلها خضراء، وهذا الشرف لينا وكنفتخروا به. كذلك قدمنا لكم سياسة ديال الشركه في مجال ديال التنميه المستدامه، وحاولنا نوضحوا لكم المحاور اللي كنخدموا فيها، وحاولنا نقربوكم للمجموعه ديال الانسياتيف ديال المبادرات اللي كنديروا للساكنه المجاوره للمعمل. وبهدف حنا كنساهموا بشكل مباشر في التنميه ديال المنطقه المجاوره للمعمل. كذلك حنا ان شاء الله في يعني في العشيه غنحاولوا ندشنوا واحد القسم نموذجي من كلاس كونيكتي في مدرسه مجاوره للمعمل، اللي من خلالها كنحاولوا باش نحاربوا الهدر المدرسي اللي كما كتعرفوا اليوم كيشكل واحد العائق في التربيه ديال الوداد ديالنا. وفوالا، فاحنا جد فخورين بهاد المبادرات اللي كنديروا، لان كنعتبروا نفسنا مسؤولين على التنميه المباشره، ونحاولوا في التنميه ديال بلادنا بشكل عام. Programme RSE Une Baignée ou le Hayat, il a pour objectif de bâtir des liens durables avec les communautés et les parties prenantes. Et c'est dans ce cadre que nous contribuons avec un plan d'action sur 4 axes, l'éducation, l'employabilité, le développement local et la santé. Et le meilleur exemple, c'est là où nous retrouvons aujourd'hui, c'est l'axe éducation où nous avons contribué avec l'équipement, l'ouverture de classes connectées, dont l'objectif est de réduire la fracture numérique entre le monde rural et le monde urbain, et tout ça en offrant à ces jeunes générations les outils nécessaires pour qu'ils puissent bâtir leur avenir. Cette initiative, elle prouve aussi l'engagement de la Farge Holcim Maroc, ou la volonté de la Farge Holcim Maroc d'être un acteur engagé dans le développement, notamment le développement des communautés qui nous entourent.